انتي احلى ام. سدان طلعت بتحب الرون الريد، تعمل مكرونه بشاميل. احب اسمع منك كلمه مامي حبيبتي حبيبتي يا مامي. حبيبتي مامي دي ست الكل. انا سما رامي، انا عندي 20 سنه، انا طالبه في اكاديميه بحريه لوجيستكس في مجال الشحن. انا جايه النهارده علشان خاطر مامي، عشان انا بحبها قوي. انا اسمي سوزان طلعت، انا بشتغل عند سما حبيبتي. ايه اول حاجه بتيجي في بالك لما تسمعي كلمه مامي؟ اي حاجه في بالي لما اسمع كلمه مامي. انتي احلى ام. هتعملي ايه لو صحيتي من النوم ما لقيتينيش موجوده في حياتك؟ هزعل واتضايق هدق وانا مبين بعد شهر عليكي. ما تقوليش كده. اوكي. طيب ايه اللي بتلاقيه في اصحابك ومش بتلاقيه فيا؟ اصحابي حبايبي وكل حاجة، بس انتي حاجة تانية خالص. فكرتي في لحظة ان انتي مش فاهماني؟ اما اقولك حاجة بتبقي مش فاهماها؟ لا انا بفهم منك كل حاجة حلوة. الحمد لله. انتي بقيتي قلبي حبيبتي. يعني انا كل ما اقولك على حاجة بتعملهولي حبيبتي. طيب ايه الموقف اللي انا زعلتك فيه وضايقتك قوي؟ كنت انت بتقولي لي كلمة وحشة كده، بس انا قلتلك ايه؟ حيوانة. بس انا يعني انا قابلة بكده عشان انت امي يعني. طيب انا اسفة يا سما لو انا قلتلك كده. حبيبتي يا ماما. حبيبتي. طيب لما نزعل مع بعض او نتخانق بتقولي ايه بقى في سرك عليا؟ انت ليه بتعملي كده فيا؟ بس كل شوية أنا بدعيلك بقولك ربنا يفرح قلبك زي ما انت فرحتي قلبي، ربنا يكبر بخاطرك يا أمي، انت أحلى هدايا من عند ربنا جاتلي. طيب انت متخيلاني لما أكبر أكتر هكون عاملة ازاي بقى؟ زي القمر وده العظيم زي القمر. شايفة ازاي؟ ايه أكتر نصيحة أنا قلتها لك ودايما بتفكري فيها؟ هتقولي لي يا سما متعملش كده، كده غلط، كده حرام، كده حلال، تعملي ايه وانتي بتعملش ايه؟ صح. ايه الدعوة اللي تحب ادعيها لك يا سما؟ ادعيلك بايه؟ تقولي لي يا رب تشوفيني احلى واجمل عروسة في الدنيا. ان شاء الله. بتحبي تسمعي كلمة مني؟ ايه؟ بحب اسمع منك كلمة مامي حبيبتي. عشان انتي اول واحدة حسستيني بقولتي لي يا ماما، فدي احلى كلمة عندي. هي بتحسسك بايه بالكلمة دي؟ بتحسسني ان انا احسن ام في الدنيا. انت يا مامي بتحسي انتي فخورة بيا كده لما ببقى موجودة بيكي في وسط الناس وكل الناس بيقولوا لي ما شاء الله سما جميلة، ربنا يخليها لك. انت يا مامي عيطت من الفرحة بسببي اوقات كتير قوي. اول مرة مشيتي، اول مرة قلت يا مامي، اول مرة دخلتي المدرسة، لما دخلتي الجامعة، مع كل سقفة بتتسقف لك انا بعيط. هي مامي يا حبيبتي اللي انتي بتحسي اللي انا وجعتك فيها. لما عملتي عملية قلب وانتي صغيرة وجعتي قلبي عليكي. وانتي ضايقتي مني امتى؟ بتضايق منك لما بتعندي معايا. وانتي على طول بتعندي معايا يا سما. انا اسفة يا ماما. حبيبتي. انتي يا مامي هتعملي ايه وانتي لما تصحي من النوم وانا مش موجوده في حياتك؟ لا اكيد ده هيبقى كابوس. لا ما ينفعش تبقي مش موجوده في حياتي.
هكمل نوم واقول ده اكيد كابوس. عايزه تغيري فيها ايه يا مامي؟ عايزه اغير فيك عندك عشان انت بتعندي معايا كتير قوي قوي. الموقف اللي خفت عليه قوي اخر موقف بتاع المتنمر، خفت ان انت تواجهي الموضوع ده لوحدك. هو في موقف يا مامي اللي انت ما كنتش فاهميني فيه ولا ايه؟ اوقات كتير طبعا ما بفهمش تصرفاتك، بس بكتشف ساعتها ان انت بتفكري يعني تخرجي من الحيز بتاعي. هو انا تعبت وانا صغيره ولا وانا كبيره؟ في الاول يعني مش تعبتيني، يعني في الاول مشينا سكه صعبه مع بعض. دلوقتي بقى بتتعبيني علشان مش عايزه تسمعي كلام، عايزه تعملي كل في دماغك. انا على فكره انا على طول بسمع كلام. ايوه، وحتى كمان في البيت وحتى بره البيت. ايوه اسمعي كلامي، بس ساعات بتبقي عايزه تنفذي اللي في دماغك. ولما باجي اقول لك لا، يعني بتاخديني على قد عالي وتنفذي برضو. هو انت شايفين ازاي وانا صغيره، وانت شايفين ازاي وانا لما كبيره؟ انا كنت شايفاكي احلى بنت، بس لقيتك احلى مما كنت اتخيل. اسم ماما بالكامل سوزان طلعت. سوزان طلعت. ايه اكتر لون اللي ماما بتحبه؟ بتحب اللون الريد وبتحب اللون البلاك. الاحمر والاسود. اكتر اكله اللي هي بتحبها؟ بتعمل مكرونه بشاميل وبتعمل ملوخيه وبتعمل حاجات كتير. المكرونه البشاميل والمحشي والملوخيه. مامي متلتها في التعامل. مامي دي ست الكل. هي بتلتح مع مين؟ هي بتلتح معايا انا، عشان انا حبيبتها. اخواتي البنات. من انا بصاحبها ليها بصراحه؟ انا طبعا. هوايدة. جروب العيله على الواتس. على الواتساب اسمه ايه؟ اسمه سما متلازمه الحب والسعاده. سما متلازمة الحب، متلازمة السعادة. آخر جملة بقولها لسما قبل ما تنزل من البيت، هي سما دايما متأخرة، فدايما بقول لها حرام عليكي تعبتيني. حرام عليكي بقى. انت بتعصبيني، انت بتخرجي كل واحدة عن شعوره، بس انا قابله بكده عشان دي امي وحبيبتي ودي كل حاجه ليا في حياتي. لما بكون مبسوطة بضحك. تكون مامي مبسوطة بفرح، عشان مامي عايزة تشوفني أحلى وأجمل عروسة في الدنيا. كنت بعاقب سما ازاي ان انا بخاصمها وبكلمهاش؟ اسكتي خلاصي خالص، مش عايزة اسمع حسك، بس انا قبل كده بس امي عارف. وهي كبيرة دلوقتي بقولها مش هننزل، مش هنروح في حتة، اقعدي في البيت واوعي تتحركي من البيت، بلاش نزول خالص، بلاش الجامعه، انت مش هتروحي الجامعه يا مامي. ليه يعني؟ انا خايفه اسقط، انا نفسي ابقى زي اصحابي، انجح، اتخرج، نفسي اعمل حاجات كتير. يعني لو مامي عندها مليون جنيه هتعمل بيها ايه؟ كان عندها فلوس كتير قوي، هي بتعمل لي كل حاجه. هي بتقول لي يا سامع هاتي فلوسك علشان ممكن اعملك بيه شعرك، ممكن اعملك بيه اي حاجه انت عايزاها، اشتري لك فستان، اشتري لك حاجه كده على ذوقي. بس هعمل حاجه لاصحاب الهمم القادرون بالاختلاف، هعمل بيت كبير يضمهم كلهم لو بعد عمر طويل، لو احنا مش موجودين وهم ما عندهمش حد، فهم يبقوا اكتر الناس يحسوا ببعض يعيشوا فيه. في جواب بات دلوقتي. انا هقولكوا دلوقتي لمامي. مامي حبيبتي، انا بحبك قوي، انت روحي، كل حاجه حلوه في حياتي،
انتي السبب فيها. انتي دايما جنبي وبتساعديني، ربنا يخليكي ليا. انا ما اقدرش اعيش من غيرك، انا بحبك قوي. وانا كمان بحبك يا سما. يلا ليلى كلمتك. تفتكري بكره مخبي لينا ايه؟ بخاف عليكي من مجتمع مش شايف فيكي اللي انا شايفاه، وعمري انتي، وراضيه كل الرضا، وبحبك بكل تفاصيلك، باللي انتي فاهماه واللي انتي مش فاهماه، وبقول وبدعي يا رب يسخر لك قلوب تحبك وتقبلك زي ما انتي، ومش همي اثبت لهم انك احسن من كتير زيهم، لكن همي انك تكوني عايشه سعيده ومبسوطه من غير ما حد يأذيكي بكلمه او بنظره او يستهتر بيكي، وكمان مش عايزه نظره شفقه او كلمه يا عيني ويا حرام، والله يكون في عونك، ويا ريت يفهموا انك مش ابتلاء ولا عبء ولا حمل علي، انت احلى هديه ورزق من ربنا ليا، ولو انت ابتلاء يبقى فين العقاب والجزاء، يا احلى واجمل ابتلاءاتي، ويا ريت تكون كل الابتلاءات حلوه قوي زي كده يا سما. خلاص كفايه. انا بحبك قوي يا سما، وربنا يخليكي ليا، وانتي اللي خليتيني اكون موجوده هنا النهارده، لو ما كنتيش انتي موجوده في حياتي انا كنت هبقى ام عاديه، لكن انا مميزه بيكي. وزي ما بتقولي لي كده دايما وبتعايريني وتقولي لي خليتك بقيتي مشهوره. بحبك يا أمي، في قلبي يا أمي، نتربي علي رضاكي وبركة حياتي دعاكي، وبقول كل ما افرح وانجح أنا أمي دعت لي. بحبك يا أمي. انا عايزه اقول لك كلمه واحده، انا بحبك. انا مش عارفه اقول لك ايه، احلى هدايا ربنا من دهاني اللي هي انتي. ومن تاني بابايا حبيبي. بابايا ده الحب كله، وامي نفس الكلام، بحبك قوي يا ماما. وانا كمان بحبك يا سلام.